قوة الفرحة كيبكي مسكين، يعني شوف النية ديالو كانت صافية الاخوان. هذا واحد المليونير باغي يصدق هذا الموتور باقي جديد، لكن غيشوف شكون اللي غيستاهل هذا الموتور، غيدير راسو en panne وغيشوف شكون اللي غيجيب له l'essence. اللي جاب له l'essence غادي يعطيه هذا الموتور، خصوصا غيدور على صحاب المواطر. اول شخص غادي يعطيه الفلوس وغادي يطيع هاد الردومه اللي كتشوف، يعني قالوا انا en panne ومحتاج في l'essence. هاد الشخص غنشوفو الا جاب له l'essence غادي يعطيه هاد الموتور اللي عنده باقي جديد الاخوان، باقي جديد من الدار من البلاكا. هاد المليونير يعني باغي يصدق هاد الموتور اللي عنده. غنشوفو هاد الشخص واش غيجيب له l'essence ولا لا. تبعوا معايا الاخوان، يعني عطاه الفلوس وعطاه ديك الردومه وقال له جيب لي l'essence محتاج. ما غيرجعش يا الاخوان، دازت اكثر من 20 دقيقة ما رجعش، يعني مشى لا هو لا l'essence. دابا غادي يشوف واحد الشخص اخر، هذا مليونير يعني عنده الفلوس بزاف وعنده هاد كوازاكي باقي جديد دار راسو en panne. غنشوفو هاد الشخص هذا الثاني، هذا ما بغاش، قال له عندي الشغل مزروب، ما بغاش الاخوان، غيوقف هاد الموتور هذا. يعني الاخوان اللي جاب له l'essence غادي يعطيه هاد الموتور اللي عند هاد المليونير، يعني باقي جديد، واحد كوازاكي باقا بالبلاستيكه. عقون هاد الشخص يعني انا en panne وبغيتك تجيب لي l'essence، غنقولو نعطيك الفلوس وبغيت تجيب لي l'essence. وإلا جاب له l'essence الاخوان هذا المليونير غادي يتفاوبر عليه بهاد الكوازاكي اللي عنده باقا جديدة. هذا الاخوان باين دريوش هاد الشخص هذا ويقدر يرجع له يجيب له l'essence. غنشوفو واش غيرجع ولا ما غيرجعش. ها الموتور اللي غيعطيها الاخوان الا جاب له l'essence، كوازاكي باقا جديدة، باقا بالبلاستيكه ديالها نقية، البلاكه ديالها باقي ما خرجاش من الدار. ها هو الاخوان جا هاد الشخص هذا confiance، مشى جاب له l'essence وجا. شوف ولاد الناس الاخوان، شوف الثقة، شوف جاب له l'essence، غيكتب له هذا الموتور هذا بصحته، يعني كوازاكي باقا جديدة الاخوان. ما فراسوش باللي غادي يعطيه ديك الكوازاكي، يعني الشخص بغى يدير غير الخير في هذا السيد هذا، مشى جاب له l'essence وجا. غيبداو يسولوه الاخوان، غيقول له شنو سميتك وفين ساكن وهادي طنطن، واحد شوية غيصدمو. الصراحة بنادم اللي درويش باين درويش ولد الناس، هاد الشخص هذا باين الصراحة درويش وزعما ولد الناس. هاد الموتور اللي عنده هو يعني شي موتور، يعني ماشي شي موتور مدقدق، عاطي ديك الكوازاكي باقا جديدة الاخوان. غيصدم هاد الشخص هذا ما يفهم والو. يعني الاخوان قال له باركي الموتور واجي بحالك هنايا، غيبقى يهضر معاه، يعني قول له كيف جاتك هاد الكوازاكي، قول له كيفاش جاتك، واش زوينة ولا ماشي زوينة. اقول له هي كتبان زوينة صح، الصراحة كوازاكي زوينة وغاليين هادو الاخوان. هنايا غيصدموا الاخوان، غنقول له شنو بان لك، شنو بان لك اذا قلت لك هاد الكوازاكي ديالك بصحتك. هنايا غيتصدم هاد السيد. حاليا كيسولو كيقول له كيف جاتك هاد الكوازاكي، يعني ولكن الصدمة هي اللي غنقول له هاد الكوازاكي ديالك الاخوان. هنايا غتكون واحد الصدمة لهاد الشخص، غنقول له هاك الساروس، غنقول له هاك الساروس وبصحتك الاخوان. شو غنقول له démarrer. ما متيقش pauvre، يعني كيقول واش كيضحك معايا ولا باقي ما متيق. شوفوا الاخوان والله ما متيق. هنا الاخوان عطاه الساروت، فرح بوبري. هنا قال له الكوازاكي ديالك، وبدا كيعاود له قوة الفرحة، كيبكي مسكين. يعني شوف النية ديالو كانت صافية الاخوان، سبحان الله العظيم. الانسان ملي كتكون النية ديالو صافية وكيدير الخير، ربي كيعاود له داك الشيء مدور، سبحان الله. هنا تصدم هاد الشخص، ما فهم والو، تصدم. يعني ربي كتب له واحد الحاجة، مشى دار الخير وربي كتب له داك الشيء double. هادي الصراحة أنا عجبني هاد الفيديو الإخوان. إلا كنتي أول مرة كتفرج فيا، دير j'aime و abonner و partager الفيديو مع صحابك. وإلا كنتي انت ولا انتي طيحتي في هاد الموقف هذا، عطينا الرأي ديالك في التعليق. أنا كنقرا التعاليق الإخوان كاملين. أنا غيسلم عليه وغيقول له بصحتك، هذا ديالك، أنا كنعمل تجربة والصراحة جبرتك أنت ولد الناس، تستاهل هاد الخير هذا. نقول له قرا ديك الورقة. هنا الإخوان كيقرا ديك الورقة، كيقرا فيها شي معلومات. المهم موتور سميتو، أقول له المهم يمشيو يتكاتبوا النمرة التليفون وداك العالم العالم. أنا مسكين فرحة الإخوان، شو الفرحة مسكين، لا حول ولا قوة. الصراحة بنادم ملي كتجي وكتصدمو هيدا كتكون واحد الصدمة اللي قوية. الإخوان اللي صرات له شي plan فحال هذا يشاركوا معنا الإخوان، ولا صاحبو صرالو شي plan فحال هذا يشاركوا معنا الإخوان. الصراحة هذا هو الخير الإخوان، ويستاهل هذا الشخص، زعما يستاهل. أنا قيس رزقو démarrer. السلام عليكم.